السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله الله ليكون للعالمين بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوتي في الله، إنه لشرف كبير لي أن نقف الآن بين أيديكم في رحاب لإلقاء كلمة المتواضعة تحت عنوان كلمة لا إله إلا الله معناها ومقتضاها. إنه موضوع يحتاج إلى وقفة طويلة، ولكن أريد أن أقتصر على حديث وجيز عنه. أيها المستمعون الأكارم، إن الركن الأول من أركان الإسلام هو الشهادتان، شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمدا رسول الله. وهذا الركن هو الأساس الذي تقوم عليه بقية الأركان وتبنى عليه جميع أحكام الشريعة الإسلامية. فإن كان هذا الأساس سليما قوي استقامت جميع الأعمال وكانت مقبولة عند الله تعالى، وإن اختل هذا الأساس فسدت جميع الأعمال وصارت هباء منثورا، وصارت كسرات بضيعة يحسبه الظمآن ماء، حتى إذا جاءه لم يجده شيئا، وصارت كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، صارت تعبا على صاحبها في الدنيا وحسرة وخسارة يوم القيامة. إن الشهادتين أيها السادة لهما معنى ولهما مقتضى، ولا بد للناطق بهما أن يعرف ذلك المعنى ويعمل بذلك المقتضى، وإلا فإنه لا ينفعه مجرد التلفظ بهما. فمعنى شهادة أن لا إله إلا الله الإقرار بأنه لا يستحق العبادة إلا الله، وأن كل معبود سواه باطل، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه باطل، وأن الله هو العلي الكبير. ومقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أن نفرض الله بالعبادة فلا نعبد معه أحدا. فإذا قلنا نشهد أن لا إله إلا الله فقد أعلنا البراءة من كل معبود سوى الله، والتزمنا بعبادة الله وحده وفعل ما أمر به وترك ما نهى عنه. ولذلك لما قال النبي صلى الله عليه وسلم للمشركين قولوا لا إله إلا الله، فهموا من ذلك أنه يطلب منهم عبادة الله وحده، فامتنعوا من أن يقولوا هذه الكلمة واستنكروها: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء مجال. وانطلق المرء منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في ملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. وأختم حديثي هذا وأشكركم إخواني على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.